Coucou بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم البنات كما العادة، كما كتعرفوا عليا، ديما عزيز عليا نتهلا في راسي. فاليوم غنشارك معكم الماسك اللي غادي ندير لشعري، وكذلك واحد التبريمه خفيفة كنديرها. ضروري البنات فيما تبغوا تدوشوا ضروري تستعملوا شي تبريمه، واخا تكون غير بالزربه هكا ديروها خفا زربا. والماسك للشعر ضروري البنات، ضروري الماسك، ضروري الشعر ديالنا نغديوه ولا نستعملوا ليه الزيت، حمام زيتي ضروري باش في كل تدويشه. صافي البنات، هنا عندي الماسك، غندير عندي هنا l'avocat، عندي بيضة، وعندي ياغورت طبيعي، غندير غير نصف ملعقة ولا ملعقة. صافي، كما كتشوفوا معايا شديت ديك l'avocat قطعتها وطحنتها، وغادي نزيد عليها هذيك البيضة، وغادي نزيد عليها نصف ملعقة ديال الياغورت او ملعقة، ممكن ديروا جوج على حسب الشعر ديالكم. صافي البنات، هنا شنو كندير؟ هاد الماسك راه مغذي البنات للشعر، مغذي يعني اللي عندها الشعر ديالها متقصف داوم على هاد الماسك، فيما تبغي تدوش تستعملوا الشعر ديالها، راه زوين بزاف، مغذي للشعر وكيرطب الشعر وكيحيي الشعر. اللي عندها الشعر متقصف صافي واكل العصا، راه هاد الماسك غادي يحيي لك الشعر ديالك. صافي، هنا خلطت الماسك ديالي، غادي نديرو على الشعر ديالي، غادي نطلي الشعر ديالي مزيان مزيان من الفروه، غادي نطليه مزيان مزيان، وغادي ندير عليه شي ميكا ونخليه. ممكن تخلوه 4 السوايع 5 السوايع على حسب، ولا مثلا درتيه في الصباح وبغيتي تغسليه بالعشيه ممكن يكون اكثر من 5 السوايع. صافي البنات، هنا ساليت الماسك ديال الشعر، وغادي ندوز ندير واحد التبريمه اللي خفيفة بزاف. هاد التبريمه كنديرها ملي كنكون انا مثلا فيا العيانه، ولكن انا خاصني عندي مثلا اشغال، ولكن خاصني ملي غنبغي ندوش ضروري نستعمل شي تبريمه باش تحيد ليا الوسخ، وكذلك باش تنقي ليا البشرة ديالي. صافي، هنا كما كتشوفوا هنا هاد القريعه راه درت فيها العشوب، اي عشبه البنات عندكم، بقاو الى عندكم شي عشوب مثلا بحال العشوب بحال الخزامه بحال اليازير بحال اي عشوب ديال التبريمه، طحنوهم، ماشي ضروري يكونوا كتار. صافي، هنا درت هذوك العشوب ديال التبريمه، صافي، وديروا معاهم نص، ديروا معاهم الحنة، وغادي ندير نصف ملعقة ديال الشبه، الشبه مطحونه. راه الشبه البنات راه زوينة بزاف، راه كتنقي البشرة، ديروها مع التبريمه راه زوينة. صافي، هنا درت الحنة، ممكن ديروا الحنة البارده، انا درت هنا الحنة كتصبغ عادي ما غادية فين. صافي، المهم عندي انني نتهلا في راسي والبشره ديالي تخرج كتشقشق ونقيه. صافي، وزدت عليها الماء وخلطت هادشي وحطيته باش يختر مع راساتو. صافي خلطت هادشي وحطيته ومشيت كنوجد حويجاتي باش نمشي ندخل ندوش. صافي، درت هنا، زدت الدواء الاحمر. الدواء الاحمر البنات راه زوين، راه مقشر. اللي مثلا بغات تهلا في راسها تدير دوك الماسكات اللي فيهم الدواء الاحمر بزاف، راه كيقشروا لينا البشرة، ديك البشرة اللي كانت عندك القديمة كتمشي كتولي عندك بشره اخرى نقية بحال ديال ال bébé، كتقشر كاع داك الجلد كيتقشر وكيولي جلد جديد اللي زوين ونقي. صافي، خلطت التبريمه ديالي وغادي نمشي نحطها، وغادي نشارك معكم داكشي اللي شريت عند مول 5 دراهم البنات. شريت عنده، تقضيت عنده هنا هاد مستلزمات التحميم، راه زعما كمل نمشي. صافي، دوك القدام بغيت نحيدهم، وكذلك شي حاجات خاصني شريتهم هنا كما كنشارك معكم. هذه راه فيها 3، وحده راه غير حيدتها واستعملتها صافي ما شاركتهاش معكم. فيها 3 عند مول 5 دراهم، راه زوينة بزاف، الثمن زوين. هاد الغسول البنات غير شريته ماشي عند مول 5 دراهم، شريته عند مول الماكياج هنا، راه الثمن ديالو زوين، ثمن زوين بزاف، وكينقي البشرة الصراحة، وكيحيد لينا دوك الحبوب السوداء البنات. راه الغسول زوين وكيطول عندك، كيشد واحد المدة اللي طويلة، الا بقيتي كتستعمليه وحدك راه ما كيكملش بالزربه الصراحة، وزوين بزاف كينقي لينا البشرة. صافي، هاد الشامبوان شريته جديد، يلا غنجربو، ديال Eltrado. انا اصلا Eltrado كنستعمل المنتجات ديالها بزاف، ولكن هذا المهم عجبني وقلت غادي نجربو، الا جربته غادي نشارك معكم النتيجة الا بغيتو، الا كان كيهمكم الامر. صافي البنات، وهنا شريت هاد الكيس عاوتاني. الكيسات عندي مشكلة معاهم، بعض المرات كنطيح في شي كيس ما كيكونش زوين، كيتقطع بالزربه. صافي وشريت هذا عاوتاني نجرب واش زوين ولا ما زوينش. صافي وهنا هادو البنات ما كيخطاونيش، انا ما كنشريش، مرة كنشري كولغات اللي يكون نوعية زوينة، مرة كنشري كولغات عادي وصافي كنخلط. وهذا بيكربونات الصوديوم البنات ما كيخطاونيش، علاش؟ كنبقى نحطهم مرة كنديرهم، كندير ديك الوصفة ديال السنان كتكون زوينة، الا بغيتو راه شاركتها معكم في القناة. وصافي. هنا مشيت باش ندير الغسول ديالي ونغسل سنيناتي. صافي وغادي ندخل ندير التبريمه ديالي وغادي ندخل ندوش. صافي البنات، ما تبقاوش تنساو ليا راسكم، تهلاو ليا في راسكم. شروا كلشي رخيص البنات، كلشي رخيص، كاينين الحاجات الغاليين وكاينين الحاجات الرخاص، ولكن انا نتهلا في راسي غير بالحاجات الرخاص. المهم انني نتهلا في راسي، راه النتيجة كتبان. شتي غير ملي تهلاي في راسك راه ضروري غتبان النتيجة، غتولي تباني نقية، كيكون الفرق باين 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 في سنانك، في شعرك، في الجسم ديالك. المهم البنات فيما سميتو نتهلا في راسي، راه دابا ولاو بعض المنتجات راه رخاص، خاص غير الواحد يتهلا في راسو صافي. هنا ملي صافي خليت هذيك التبريمه هي ملي رقدتها ولات بحال هكا، صافي هي اللي غادي نطبق على الجسم ديالي وغادي ندخل ندوش صافي. صافي ملي غندوش كما كتعرفوا راه غادي هذه التبريمه اللي كتكون فيها الشبه راه كتحيد الوسخ، كتحيد داك الجلد الميت، صافي كتولي مشقشقه نقية. غير هذه وحدها خلي الا درتو ال gommage وطليتو في راسكم مزيان. صافي هنا تحممت وخرجت ومشيت درت هنا الفاخر. اليوم قررنا اننا نشويو، جبنا واحد الدواره وقلنا غنشويوها. صافي هنا قطعت الدواره وقديتها وصافي. هنا صافي شوينا هاد الدواره، وكنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. هادي شاركت معكم الفيديو، شاركت معكم الماسكات اللي كنستعمل، وانني ضروري نتهلا في راسي نتهلا في راسي نتهلا في راسي. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش من اللايكات ديالكم، وشجعوني باش القناة تكون دائما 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 زعما نحط لكم الفيديوهات. والسلام عليكم ورحمة الله.